المهم الخوت هادو هما الطيور اللي غادي نطلق ان شاء الله من اذكى الطيور في العالم. باباغاوات من نوع الكاسكو. نتوما كتشوفوا تبارك الله نقيين واكلين شاربين ناشطين. المهم ديما النظافه ديما الماكله. الطائر هذا مسميه المغرب، وهذا الطائر هذا مسميه الجزائر، وهذا الدول العربيه. السلام عليكم خوتي، نتمنى من الله كل شيء يكون مزيان ويكون فرحان. معكم خوكم جلال. المهم اخويا ولا اختي اللي كنتي اول مره غتشوفني ما تنساش دير الاشتراك ودير لايك وتخلي شي كومونتير. كتعرفني ولا ما كتعرفنيش؟ غتلقى واحد البوطونه حمراء على يدك اليمنى غتكليكي عليها، من بعد غتكليكي على واحد الجرس، وفيما يكون شي فيديو جديد تشوفوا انت الاول. هما خوتي الفيديو اللي قبل كنت درت لكم واحد الفيديو على حساب طيور كاسكو باباغاوات. كنت وعدتكم باش غادي نطلقهم يمشيو بحالاتهم، ما عندي لاش غادي نبقى نربيهم، ما عندي لاش غادي يبقاو دايرين الحجر الصحي عندي انا، خاصهم حتى هما نطلقوا لهم الحجر الصحي يمشيو يعيشوا حياتهم في الغابه. هما الخوت كيف وعدتكم غادي نطلقهم، وان شاء الله اليوم غادي نشارك معكم الفيديو. والفيديو هذا اللي شفتوه عجبكم ما تنساوش تبارطاجيو مع صحابكم، وتبارطاجيو في الفيسبوك في اليوتيوب في الواتساب مع اي واحد عزيز عليه هذا النوع ديال الطيور. وهذا النوع ديال الطيور عزيزين على اي واحد في العالم، كلشي كيبغي يربيهم. علاش؟ حتى الطيور هذه ذكيه بزاف ويمكن لها تتعلم بعض الكلمات عزيزه على الانسان. كتنطق كلمات بحال الانسان كتهضر. وان شاء الله انا نوريكم الطيور الخوت، ومن بعد غادي ان شاء الله غادي نشارك معكم ان شاء الله الفيديو. غادي نحل عليهم القفص ديالهم وغادي يطيروا ان شاء الله. ولا عنده شي واحد شي سؤال ولا شي حاجه يحاول يخلي لي في التعليق باش ان شاء الله نجاوبوا على شي فيديو ولا هو لا الدراري كاملين ان شاء الله غادي يسولوني. وعاونوا على هذه القناه، راه قناه باس خيورا يلا كيبادي. كنشكر الناس اللي شاركوا معايا على القناه. تبارك الله دابا عندي 500 مشترك. الناس كاملين عجبتهم القناه ديالي وشاركوا معايا، وكنتمنى نتوما الا عجبكم هذا المحتوى نتوما تشاركوا معايا ان شاء الله في القناه وتشجعوني ان شاء الله على التعليقات ديالكم، وغندير لكم ان شاء الله فيديوهات على حسب الاسئله ديالكم وديما الجديد الخوت. وبالنسبه للفيديو ديال اليوم كيف قلت لكم الخوت ديال باباغاوات من نوع الكاسكو، واليوم ان شاء الله غادي نطلقهم من الحجر الصحي ديالهم وغادي نمشيو يعيشوا حياتهم ان شاء الله في الغابه، وغادي نشارك معكم الفيديو ان شاء الله وغادي يعجبكم. وما تنساوش الخوت تشجعوني على حساب هذا المحتوى، وان شاء الله مازال غندير لكم فيديوهات اخرين. وتحياتي لكم كاملين. هما الخوت انا غادي نوريكم دابا الباباغاوات من نوع الكاسكو كي دايره وفين عايشه وشو كتاكل وشو كتشرب. ومن بعد غادي نهز لك القفص وغندي لواحد البلاصه اللي هي واسعه باش ان شاء الله ملي غنحل القفص غادي نشوفهم ان شاء الله كيطيروا في السماء، وغادي نصورهم وغادي نبارطاجي معكم الفيديو. وما تنساوش الخوت هذا الفيديو هذا بقاو تفرجوا فيه حتى الاخر، راه غادي يعجبكم ان شاء الله. خوتي كتشوفوا معايا هادو هما الباباغاوات اللي غادي نطلق من القفص باش يمشيو بحالهم. غادي نطلقهم في خاطر خوتي المغاربه وخوتنا الجزائريين وجميع الدول العربيه فيما كانت في العالم كيف وعدتكم في الفيديو اللي فات. اليوم جا النهار اللي غادي نشارك معكم الفيديو باش نطلقهم تشوفوهم ان شاء الله معايا، باش تشوفوا بعينيكم كيفاش غادي نطلقهم. خليكم تفرجوا في الفيديو حتى الاخر. تحياتي لكم كاملين. بالنسبه لثلاثه ديال الباباغاوات تقريبا مربين شي عامين دابا، الا واحد شي عام دابا. هاد الواحد اللي عنده عام بغيت نطلقو حتى هو معاهم، كيبان لي باقي ما مربيش الريش في جناحو ما يقدرش يطير، كيبان لي ما غاديش يقدر يطير. غادي نخليه حتى يربي جناحو وغادي نطلقو ان شاء الله. هاد الباباغاوات كانوا مربين في واحد القفص كبير، حيدتهم منهم وجبتهم لهاد القفص الصغير كنصور صاحبي. هاد ثلاثه ديال الباباغاوات كنظن نتوى وجوج ذكوره، حيت النتوى اكتشفت بانها كدير واحد الصوت ما كيديروش الذكر، والله اعلم. كيقولوا الناس ما يمكنش تعرف النتوى ولا الذكر، قال لك الا ما درتي لهم التحاليل ديال الدم ولا ديال الريش ديالهم في اوروبا. تبارك الله طالعين زوينين. كنعطيهم كاوكاو وكنعطيهم الزريعه وكنعطيهم واحد الفاكهه كتنوض في الشجر ديال النخل بحال التمر. الفاكهه اللي كتنوض في النخل اللون ديالها احمر بحال التمر، كياكلوا القشره ديالها وكتولي كحله وكتلاح في الجسم، فيها بزاف ديال الفيتامينات. هاد الفاكهه عزيزه عليهم بزاف، القشره ديالها مزيته بزاف، هي افضل اكله عند الباباغاوات. خوت بالنسبه للنوع ديال الباباغاوات كيبغيو التهريه بزاف، كيبغيو الخاطر بحال ما ربيتي دري صغير، كيبغيو النظافه بزاف. خوت واش عقلتوا على الفيديو ديال الجوج ديال الباباغاوات ملي كنت شريتهم من السوق؟ كنت شريتهم 250 درهم الواحد من السوق ديال لافريك. كنت شاركت معكم الفيديو ملي شريتهم من السوق، شريتهم ب 15000 فرنسي ديال الواحد، كتساوي 250 درهم مغربيه الواحد. تما رخيص. هادو ان شاء الله غادي نصاوبوا الورقات ديالهم وغندير من المغرب، ولا غادي نطلقوا نمشيو بحالاتهم. اللي تشريهم رخاص تصاوب الورقات ديالهم وتدير المغرب ولا اي بلاد في العالم. باقيين وليدات دغيا يمكن يتعلموا الهضره، الا كل واحد درتيه في قبض بوحدو وبعدتيهم على غادياتهم يسمعوا الهضره ديال الناس ويبقاو يقلدوها. سالت الطيور هادو غاليين بزاف، ملي كنت شريتهم كانوا مقطعين لهم جناوحهم،
باش ما يبقاوش يقدروا يطيروا، وكانوا رجليهم كحلين. دابا بداو كيربيو الريش ورجليهم ولاو بايضين في السوق باش ما يهربوش وما يبقاوش يقدروا يطيروا. هاد الفصيله من نوع الباباغاوات كاسكو هي اللي كتعلم دغيا الهضره، من اذكى الطيور في العالم. دابا الخوت غادي نهز هاد القفز هذا وغندير واحد التيران ان شاء الله وغادي نحلو عليه ونطلقهم. المهم تحياتي الخوت، وكنتمنى تشجعوني على حساب هذا المحتوى هذا باش ديما ان شاء الله تشوفوا الجديد. هما الخوت انا جبتهم لهاد التيران هذا تيران قديم كيف كتشوفوا معايا. جبتهم البلاصه هادي وفرحانين باغيين يخرجوا من القفز، تما خصهم يخرجوا من الحجر الصحي، خصهم تما يمشيو للحانوت، خاصهم يهبطوا للبحر، خاصهم يتساراو، خاصهم تما ياخذوا الحريه ديالهم. المهم انتم كتشوفوا فرحانين، ودابا ان شاء الله غادي نحل عليهم القفز ان شاء الله وغادي يطيروا. وهذا الفيديو هذا ان شاء الله يعجبكم وتبارطاجيوه مع صحابكم، وديما ان شاء الله غادي يكون الجديد. المهم تحياتي الخوت. هانتوما دابا بغيت نحل الباب، دابا الباب باقي خصني نجيب المنشار باش نقطع هاد الحديدات هادو حابسين الباب، وديك الساعه غادي نحل عليهم ان شاء الله. غادي تشوفوا ان شاء الله غادي يطيروا يمشيو ان شاء الله. هانتوما يطيروا ان شاء الله في هاد البلاصه هادي كتشوفوا معانا. الغابه ها هي نمشيو بحالاتهم. هما الخوت جبت المنشار غادي نقطع هاد الحديده هادي حابسه الباب، حيت هاد القفز هذا من النهار دخلوا ليه ما كانش كيتحل بزاف. هو السودور باقي جديد، هذا القفز هذا ماشي ما كانوش فيه. خصهم بانس حسن تيجي بانس. هما الخوت دابا ان شاء الله. دابا ولا كيتحل. هو الخوت دابا الباب محلول كتشوفوا معنا الخوت. نحيد هاد النشار. اما البيروكيات راني حال ليهم القفز، راه كنتمنى دابا غير يخرجوا من القفز ويطيروا بحالاتهم، في خاطر خوتي المغاربه وفي خاطر الجزائريين. المهم اللي عندكم شي تعليق ولا شي حاجه خليو لي في كومونتير، وديروا الاشتراك وديروا بارطاجي مع صحابكم، وباش ديما ان شاء الله تشوفوا الجديد. ولا عندي شي سؤال يسولني وانا ان شاء الله غادي نجاوبوا على الفيديو. الخوت نتوما كتشوفوا راه باقيين ما بغاوش يخرجوا ويطيروا، هما راه مولفين القفز بزاف، ما مولفينش يخرجوا منه. من نهار تشراو هاد الباباغاوات هادو هما في القفز لداخل، ما عمرهم ما خرجوا من القفز. ودابا ان شاء الله غادي يخرجوا، غادي ياخذوا الحريه ديالهم. يلا خرجوا وخرجوا، يلا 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 يلا. هانتوما الخوت باش تثيقوا تقولوا راه الباب مسدود ولا شي لعيبه. هانتوما الباب، شوف قداش ها يدي، شوف شو الباب. يلا خرجوا.
يلا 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 يلا. هانتوما الخوت، هذاك الجزائر هذاك ما بغاش يخرج، خاطر الجزائر والمغرب. يلا فتحوا الحدود، الدول العربيه راهم شاهدين فيكم. واحد راه مسميه الجزائر، واحد المغرب، وواحد مسميه الدول العربيه. يلا راه شاهدين فيكم. يلا فتحوا لينا الحدود. ها هو يخرج. يلا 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 يلا. والله ما بغى يخرج. ها هو شوفوا كيدوز من الباب، باب مفتوح وكيدوز عليه وما كيخرجش منه. دابا هما راه مولفين القفز، كيسحبوا القفز الصافي، راه ديما غادي يبقى مسدود عليهم. غتوقفوا فوق ديك العود ديالهم وبقاو كيفكروا واش يخرجوا ويمشيو بحالاتهم ولا يبقاو عايشين مع خوكم جلال. مع لقاو الخير موجود ما سخاوش يمشيو. انا دابا فتحت عليهم الباب، كنتمنى يخرجوا ويطيروا ويمشيو بحالاتهم. انا كيبان لي واحد الجوج بعدا غاديين يطيروا. عندك المغرب والجزائر مربين الجناوح ديالهم، يمكن لهم يطيروا ويمشيو بحالاتهم. كيبان لي طائر الدول العربيه باقي ما مربيش الجناوح ديالو مزيان، يمكن ما يطيرش. ما كانش مربيو مزيان غادي نصبر عليه حتى يكبروا ليه الجناوح ديالو وغادي نطلقوا يمشي بحالته ان شاء الله، وندير عليكم ندير ليه حتى هو فيديو. المهم الخوت كتشوفوا دابا راه باقي كنتسنى، ما بغاوش يخرجوا من القفز، راه الباب ديالو محلول وما سخاوش يمشيو بحالاتهم، باغيين يبقاو عايشين معايا هنايا في القفز، وانا باغي نطلق عليهم الحريه ديالهم. الحجر الصحي صافي سالا، خصهم يخرجوا يمشيو ويعيشوا حياتهم حتى هما. يلا يلا خرجوا، يلا خرجوا. عرفتي يدي عيات بالكاميرا، نبقى شاده بحال هكا وهما باقيين ما بغاوش يخرجوا. اش بان لكم الخوت نخرجهم انا ولا نخليهم تيخرجوا على خاطرهم؟ الباب محلول، ها انتوما الباب محلول الخوت، الباب محلول ما باغينش يخرجوا. لقاو هنا كاوكاو موجود، لقاو كاوكاو تهلو، مره كنجيب لهم التيسير للعيبات المسائل. هذا الخوت كيبان لي ما غاديش يطير، عنده واحد الريشات ديالو باقيين ما نايضينش مزيان. هانتوما كتشوفوا الخوت، هذا كيبان لي الريش ديالو نايض، ولكن هذا كيبان لي ما غاديش يطير. وغادي ان شاء الله نصبر عليهم دابا حتى يخرجوا من القفز باش يطيروا ويمشيو بحالاتهم. يلا خوت غادي ندور الباب من الجهه الاخرى باش يشوفوه محلول ويخرجوا يمشيو منه يمشيو بحالاتهم، ولا غادي نهز هادي. الخوت راه حيدت لهم هاد العود هذا، حيدتو ليهم وغادي نقربوا هنايا باش يقربوا حدا الباب باش يخرجوا منه يمشيو بحالاتهم. يلا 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 يلا. شي اللي ما خرجوش دابا غادي ندور لهم الباب الجهه الاخرى وبزاف. سير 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 سير. هو دابا قربوا حدا الباب، كيجيو حتى للباب وما كيخرجوش من الباب، كيبقاو في القفز لداخل مولفين القفز. هانتوما شوفوا الخوت، غادي نحاول ندور الباب للجهه الاخرى باش يشوفوا الباب مزيان ويخرجوا، حيت وجههم كيشوف للجهه الاخرى، ما كيشوفش هنا، ما كيقدروش يشوفوا الباب. غادي نحاول ندور القفز للجهه الاخرى بحال هكا. ها هو الخوت، ها هو الخوت، هو خارج من الباب، ها هو طار الخوت، مشى بحالاتو، مشى يعيش حياته في الغابه. هذا الخوت هذا هو الجزائر، هو هذا اللي مسميه الجزائر.
هو الاخر هو الاخر هو الاخر. يلا يلا يلا. واحد الخوت راه طار. هما باقي جوج الخوت. هانتوما القفز خاوي ما بقى فيه حتى شي واحد. خوت واحد طار مشى بحالاتو ودابا باقي جوج. ها هو الخوت ما كيقدش يطير. هو طار هو طار. هو الخوت دابا راه هو طار الخوت طار مشى بحالاتو. كيف كتشوفوا الخوت هو طار من الاتجاه هذا مشى بحالاتو. ونتمنى يعجبكم الفيديو. انا كنسمع الصوت ديالو الخوت كتسمعوا. عنده واحد الريشات في جناحو ناقصين الخوت داكشي علاش ما طارش مزيان. الاخوان كيشفتوا معايا جوج مشاو طاروا بحالاتهم مشى المغرب والجزائر. واحد ما قدرش يطير حيت باقي ما مربيش الريش مزيان في جناحو. غادي نصبر عليه بما ربى الريش وغادي نطلقوا وغندير شي فيديو غادي نشاركو معاكم. نتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو. ما تنساوش ديروا اشتراك وبارطاجيو مع صحابكم. يلا تهلاو الخوت.